ربما سمعتين أن هزات الجماع تكون أكثر حدة أثناء الحمل، لكن هل هناك أي مخاطر محتملة؟ تعرفين على المزيد حول السلامة والاختلافات في المشاعر. يمكن أن يكون العلاقة الحميمة أثناء الحمل أكثر إرضاءً، هذا مقارنة بالأيام التي كنت تحاولين فيها الحمل. لكن إذا كنت قلقة من أن هزات الجماع أثناء الحمل محفوفة بالمخاطر أو غير آمنة، فقد يؤدي ذلك حقا إلى المتعة. إن الحقيقة هي أن النشوة في العلاقة الحميمة أثناء الحمل هي آمنة عند غالبية النساء، ولا تشكل أي خطر عليك أو على طفلك. مع ذلك قد لا تشعرين بما كان في أيام ما قبل الحمل. ما لم يخبرك الطبيب بتجنب النشوة أو ممارسة العلاقة أثناء الحمل كلاهما آمن تماما بالنسبة للنساء اللواتي يعانين من حالات الحمل منخفضة في الخطورة. إن هزات الجماع لن تضر طفلك النامي أو تزيد من خطر الإجهاض أو تؤدي إلى الولادة المبكرة. مع ذلك هناك بعض الحالات حيث قد يوصي الطبيب بتجنب النشوة أو الابتعاد عن العلاقة تماما طوال فترة الحمل أو جزء منها. قد لا تكون النشوة أو العلاقة آمنة أثناء الحمل إذا ظهرت عليك علامات المخاض المبكر أو لديك تاريخ من المخاض المبكر، أو تم تشخيص إصابتك بانزياح المشيمة أو عدم كفاءة عنق الرحم، أو كان لديك تاريخ من الإجهاض، أو كنت تعانين من نزيف مهبلي، أو تسرب السائل الأمنيوسي، أو تعانين من إصابة بالفتق أثناء الحمل وقد يعرضك إلى خطر الولادة المبكرة، أو كان الحمل فيه مضاعفات. حتى بالنسبة إلى النساء ذوات الحمل المنخفض الخطورة اللواتي تم إعطاؤهن الضوء الأخضر لممارسة العلاقة والذروة، إن النشوة لديها القدرة على إحداث آثار جانبية معينة. تعتبر هذه الأمور طبيعية وغير ضارة بشكل عام، لكن إذا كانت لديك أي مخاوف فليس من الجيد أبدا طرحها على الطبيب أو ممرضة التوليد. أثناء النشوة أو بعدها يمكن أن يؤدي ذلك إلى زيادة تدفق الدم إلى منطقة الحوض أو إلى تقلصات خفيفة أو ألم أسفل الظهر إنها مساوية للدورة. مع ذلك إذا كنت تعانين من تقلصات شديدة أو تقلصات لا يبدو أنها تزول، هنا أخبري الطبيب. ولا بأس من وجود بعض من بقع الدم أو النزيف الخفيف بعد العلاقة الحميمة أو بعد الجماع الاختراقي أثناء الحمل. عادة ما يكون ذلك نتيجة لزيادة تدفق الدم إلى عنق الرحم والمهبل المقترن بالاحتكاك من العلاقة، لكن يجب عليك الاتصال بطبيبك إذا بدأ النزيف غزيرا مثل الدورة الشهرية. ومن الشائع أن ينقبض الرحم بعد هزة الجماع أحيانا لمدة تصل إلى نصف ساعة. هذه الانقباضات التي تلي الذروة ليست علامة على الولادة المبكرة ولن تضر طفلك، لكن يجب عليك إخبار مقدم الخدمة الخاص بك إذا كنت تعانين من تقلصات تحدث على فترات منتظمة، أو تحدث مع تغير في الإفرازات المهبلية، أو تقلصات قوية، أو آلام في أسفل الظهر، أو تسرب السوائل من المهبل، أو ضغط الحوض. كما قد تلاحظين قلة في ركلات الطفل تتباطأ بعد ممارسة العلاقة. لا داعي للقلق، قد تكون حركتك الهزازة المقترنة بالانقباضات المنتظمة للرحم أثناء النشوة قد أدت إلى تهدئة حبة البازلاء الحلوة للنوم. ليس هذا هو الحال دائما. من الطبيعي أن يركل الأطفال بعد ممارسة العلاقة بشكل كثيف. وضعين في اعتبارك أنه طالما تمت الموافقة على العلاقة والنشوة من قبل ممارسك فقد يفيد عقلك وجسمك. تشير النشوة إلى إفراز هرمون الإكستيوسين، وهو هرمون يثير مشاعر الدفء والحب الذي بدوره يجعلك تشعرين بأنك أكثر ارتباطا بشريكك. يمكن أن يساعد هذا الهرمون في تخفيف الألم، مما يجعل آلام الظهر المرتبطة بالحمل أو المضايقات الأخرى أكثر قابلية للتحمل. وقد تجد بعض النساء أن هزات الجماع أقوى وأقوى أثناء الحمل. بالنسبة إلى الآخرين يبدو أن العكس هو الصحيح. كلا، إن الاستجابتين طبيعيتان تماما، وفي الواقع قد تجدين أنك تواجهين كلا النوعين من التجارب أثناء الحمل. قد تؤدي التحولات الهرمونية وتغيرات الجسم إلى الشعور بالعلاقة والنشوة بشكل مختلف أثناء مراحل الحمل المختلفة. في وقت مبكر قد يؤدي غثيان الصباح الناجم عن الهرمونات وحنان الثدي والإرهاق إلى زيادة اهتمامك بالعلاقة الحميمة تماما، لكن هذا ليس هو الحال بالنسبة لكل امرأة. من الممكن أيضا أن تؤدي التحولات الهرمونية السريعة في الثلث الأول من الحمل إلى زيادة الدافع الجنسي، في حين أن زيادة تدفق الدم إلى منطقة الحوض يمكن أن تجعل هزات الجماع
أكثر كثافة. ومن المحتمل أن يكون الغثيان والتعب اللذين قد يكونان متلازمين لك خلال الأشهر الثلاثة الأولى من الحمل. نتيجة لذلك قد تشعرين أنك أكثر شبها بنفسك وأكثر اهتماما بالانشغال. من ناحية أخرى في منتصف فترة الحمل من الممكن أن تكون أعضائك التناسلية محتقنة لدرجة أن بلوغ النشوة يصبح أكثر صعوبة. كما تشير الدراسات إلى أن النساء أقل عرضة للنشوة مع تقدم الحمل، لذلك قد يكون من الصعب الحصول الكبير في هذه الأيام. قد يعني انتفاخك المتزايد باستمرار أن المواقف التي شعرت أنها جيدة لم تعد تنجز على المهمة، وفي بعض الحالات قد لا تكون لديك الطاقة لممارسة العلاقة. من الممكن أيضا أن تؤدي المستويات المرتفعة من الإفرازات المهبلية إلى تقليل الإحساس بالنسبة إليك ولشريكك، مما يجعل من الصعب عليك الوصول إلى هزة الجماع عند العلاقة. في بعض الأحيان يمكن أن تجعل ممارسة العلاقة أكثر راحة، مثل الاستلقاء على جانبك مع وسادة بين ركبتيك بينما يدخل شريكك من الخلف أو وضع المرأة في الأعلى. إن ممارسة العلاقة أكثر راحة وتساعدك على تحقيق النشوة، لكن إذا لم تكن في حالة مزاجية فلا بأس بذلك أيضا. يمكن أن يساعدك العلاقة الفموية أو الاستناء المتبادل أو التدليك أو التقبيل أو الحضن على الشعور بالارتباط بشريكك أيضا. ما لم تذكر أوامر الطبيب أن النشوة غير مطروحة، فإن العادة السرية أثناء الحمل هي آمنة، يمكنك القيام بذلك بمفردك أو مع شريكك. إذا كنت ترغبين في ذلك فقط تأكدي من نظافة أي شيء تضعينه في المهبل قبل استخدامه. قد لا تشعرين أن هزات الجماع لديك هي نفسها تماما أثناء الحمل كما كانت من قبل، للأفضل أو للأسوأ، ولكن طالما لم يطلب منك الطبيب الابتعاد فإن العلاقة والنشوة أثناء الحمل تحصل على الضوء الأخضر. تواصلي مع شريكك حول ما ينجح وما لا ينفع.